اليوم النادي الرياضي صفاقسي ارتقى إلى مرحلة كبيرة، إلى مرحلة جديدة، ويعطي المثل لبقية الأندية، وأنه نادي الرياضي صفاقسي كما بدا بسبونسورينغ سبورتيف، كما كان سباق في لي سوسيوز، كما كان سباق في لي سيت ويب، اليوم يكون سباق في مجال السيرتيفيكاسيون زون 9001 تقريبا. كما سمعتوا أول فريق رياضي عربي وافريقي تحصل على شهادة لي زون 9001، وهذه شهادة إذا كان نشهدوا بها الفريق الفني والفريق الإداري اللي صار وراء النادي الرياضي الصفاقسي التحصيل على هذه الشهادة، اللي كل نهديوها لرئيس النادي سي لطفي عبد الناظر، اللي كان هو من الباعثين الأولين للمشروع هذايا، نتمنى له الشفاء العاجل. اليوم النادي الرياضي الصفاقسي نقول تهنينا عليه من ناحية الإدارة، من ناحية التسيير، بهالوثيقة هذه وبالشهادة هذه اللي تحصل عليها اليوم. نجم نقولوا النادي الرياضي الصفاقسي ارتقى إلى مرحلة وأنه ما عادش تزعزعوا أزمات، وما عادش تزعزعوا مشاكل بسيطة نتاع كل يوم، لأنه صارت عنده إدارة قادرة على تسيير ذاتها بذاتها بدون مشاكل كبرى. لأنه الشهادة هذه شنية؟ شهادة تعطيك المنظومة كاملة، تعطيك لي ديريكتيف، تعطيك كما نقولوا احنا لي بارامتر دو جيستيون اللي لازمك تحافظ عليهم للحفاظ على وحدة النادي والتسيير اليومي في أحسن الظروف. وبالتالي الحق أنا كان فرحان أنه النادي الرياضي الصفاقسي تحصل على شهادة لا لشيء، لأنه يطمن الجمهور، يطمن اللاعبين المسيرين، وأنه فما إدارة صحيحة وإدارة قوية النجم يتركز عليه أي رئيس يحب يرأس النادي الرياضي الصفاقسي مستقبلا. وللمدعمين للنادي الرياضي الصفاقسي زاد طمأنة، وأنه فما فريق، فما سيرتان غوفرنونس، يا لا ترانسبارونس، وهذه مهمة جدا كسواء على مستوى التسيير أو الدعم المادي أو من ناحية سبونسورينغ سبورتيف. وبالتالي هنيئا للنادي الرياضي الصفاقسي، هنيئا لجمهور النادي الرياضي الصفاقسي، ونقول كلمة شكر للفريق اللي سهر على الشهادة هذه، سواء على مستوى الأشخاص المكلفين بالجودة أو الهيئة المسيرة للنادي، اللي حقيقة أعطت من عندها، أعطت من وقتها الإضافي للحصول على الشهادة هذه. ونعرفوا اللي ما يستاهلها، وما هواش بالهين إنه النادي رياضي، جمعية رياضية تحصل على شهادة كيما هذه. نعرفوا شركات خاصة، شركات دولية تحصلت على شهادة، لكن فريق رياضي بالصعب، وبالتالي شهادة للنادي الكل هذه. سي معز بوخريس ام بي كونسلتينغ. النادي الصفاقسي اليوم يتوج، اليوم النادي الصفاقسي فخر، اليوم النادي الصفاقسي هو الاول على المستوى العربي، على المستوى الافريقي بالسيرتيفيكا هذه. مبروك عليكم ان شاء الله، ان شاء الله من حسن الاحسن. وهذا ان شاء الله معناها البادره هذه اللي بداها سي لطفي، ربي يشفيه ان شاء الله. نقول له الف مبروك ليك يا سي لطفي، وان شاء الله ان بون كونتينياسيون ليكم انتم الناس الكل. The team from CSS, and it will be then every year controlled by the TÜV Intercell, that this kind of certification and the quality is assurance in the team and the club, and they show that every year has to be improved, the quality internal and external. Donc, Monsieur Serge Zaria, représentant de TÜV Intercell, donc il espère bonne continuation pour le club sportif sfaxien, pour son certificat d'assurance qualité. Donc l'assurance qualité exige donc une amélioration continue et un suivi quotidien de son système. Donc félicitations pour le club sportif sfaxien pour son certificat, et en espérant donc tout simplement qu'il assure normalement la continuité de son certificat et de son système d'assurance qualité. سي ياسين، اليوم يوم تاريخي في النادي الرياضي الصفاقسي. صحيح، اليوم هو يتزامن مع عيد ميلاد النادي الرياضي الصفاقسي، الذكرى 88 لبعث النادي الرياضي الصفاقسي. اليوم نهديو للنادي الرياضي الصفاقسي شهادة الجودة اللي هي شهادة ليزو 9001. الشهادة هذه راهو خدموا عليها برشا عباد، هي بادرة من سي لطفي عبد الناظر، خدمت عليها إدارة النادي الرياضي الصفاقسي من مدير عام للخيان الكل، ما نحبش نسميهم سي جامي ننساو شي واحد منهم. هي ثمرة عمل إدارة النادي الرياضي الصفاقسي اللي هي تمثل العمود الفقري
في الجمعيه النادي الرياضي الصفاقسي، واللي هي تنجم تقول بارمي لي غران بوان دي فار اللي هي موجود في النادي. وبالمناسبه هذه نحيي اداره النادي الرياضي الصفاقسي ونقول لهم بارك الله فيكم، يعطيكم الصحه، جو فيليسيت الكل. نعملوا اليوم باش نزيدوا نرسخوا المنظومه هذه ونبينوا للجميع، نبينوا للخيام في تونس، لاحباء النادي الرياضي الصفاقسي، للعالم انه احنا بالحق اداره سوليدار، انه احنا اداره كي ميريت السيرتيفيكاسيون ايزو 9001. ان شاء الله نطمحوا للسيرتيفيكاسيون ايزو 2015. كوتش العاده tu félicites tes joueurs، اليوم tu félicites l'administration. Oui, أنا شوف نقول لك حاجة، si j'ai toujours félicité mes joueurs parce que هم les acteurs sur terrain. Alors en fin de compte, je félicite les acteurs et les acteurs aujourd'hui de cette consécration sont les administrateurs. Les ناس ما تراهمش. Les joueurs, on les voit sur terrain, on les applaudit. Je les félicite aussi, mais aujourd'hui, je suis dans l'obligation et ça c'est mérité. Le staff administratif qui était derrière tout ça. Alors je le félicite de plein cœur.